ها اخر post عملته، قال لك اي انتم غايرين هربت بكم وترينو فاتكم وهما غرتوا منهم اللي هما يعملوا في فلوس. انا اول وحده دفعت على ضحى، واول وحده دفعت على ايميلي على اول ما خرجوا، كيفاش عملوها تكركيره ايميلي في الفيسبوك وفي السوشيال ميديا. قلت لهم حرام عليكم، قديش تبغضوا الشر وما تحبوش الخير. وضحى العريبي على وقت اللي عملت l'interview مع هادي زعيم، خرجت وقلت حرام عليكم باغضين الناس، خليوها يا خويا، ما هما ils gagnent على حساب stupidité نتاع الشعب. صحة وفرحة، ils sont intelligents. Après je commençais à dénoncer le contenu على خاطر ولا شيء يمشي وانا اللي ما نجمش نعمل كيفهم، نجم نربح اكثر منهم بال crédibilité نتاعي. ما فهمتش بالحق كي قال لي انت غايره وما تنجمش تعمل كيفهم. شنو اللي ما نجمش نعمل كيفهم؟ انا عندي contenu ارفع من 1000 منظر ومنظر مادين وجوههم من الصباح لليل، وهما يا يتمنيكوا على حد يا عاملين تكركيره نتاع حد. Rien que le fait de parler، فما عباد ils gagnent une fortune en faisant passer pour des coachs de vie وما نعرفش شنو، la séance 1 to 1 ياخذوا في 200 $ و 300 $ juste باش تحكي تحكي تحكي، والله اعلم est-ce que les textes نتاعها ولا ما ياخذتهم من ال ChatGPT ولا whatever، je m'en fous. De toute façon كل واحد كان لقى créneau positif ويربح منه فلوس، ربي يزيد وما يهمنيش. انا راني مش نعمل في لغة شعبويه ولا شنو، مانيش قاعدة نعمل في لاني باش نعمل في élection ولا باش نولي في البلدية ولا في حد شيء. معناها انا نحكي مع العباد، العباد اللي يسمعوا في مش شيء ماشي وتدري شنيا خالطين عليه في ال inbox، قال لك تنجم خاطر غايرين ما تنجموش تعمل. شنو اللي ما نجموش نعمل؟ J'ai plus de crédibilité et j'ai plus de contenu وندلل ونجم حتى c'est moi qui ne veux pas، je ne veux pas me conditionner باش نلقى روحي انا obligée باش نحل live من ساعة لدرا شنيا لدرا شنو، وانا عندي autre chose plus intéressante à faire، ولا j'ai envie carrément de me déconnecter pendant un mois entier, que ça m'est arrivé plusieurs fois, plus qu'un mois. J'ai pas envie qu'on me force parce que je me sens redevable à حاجة. Je ne veux pas devenir l'esclave de quoi que ce soit comme choix. Oui, ça gagne de l'argent, tant mieux pour eux. Mais elle, je suis en train de dénoncer, pas essentiellement eux, essentiellement ceux qui se plaignent et qui n'arrêtent pas de partager et contribuer à qu'il existe et se reproduire. كيما هذه، والله العظيم شفتها ثلاثة أربع مرات، أوبا تبدا هكا تضحك هكا، أوبا مشى للبحر. شنو قلت لهم؟ انا جنابي ما عادش نجم بالضحك، كنت ماشية باش نعمل sport، ما فهمتيش متحجبه ولا هكاك accessoire، ما نعرفش زاده. حتى هي العباد مشي في بالهم هما باش يعملوها تكركره ويضحكوا، من بعد تولي في les plateaux التلفزه، ومن بعد تولي phénomène، ومن بعد تولي تبيع، ومن بعد تولي يجوا للمطار بالنوار، ومن بعد يوليو يبكيو امانك ويبوسوا فيها ويحبوا سيلفي صغيرات. Mais c'est nous, merde, c'est nous, c'est nous. احنا قاعدين بال voyeurisme، اه اه شو واللي يسب واللي ما كيف كيف. Pire ceux qui repartagent باش زعما عملت بربي هذا الوضع normal، بربي وده شو يعدي الفيديو، والعباد بالبهامة تستيك يمشيو ينقزوا يفركسوا وينه ال compte، وتلقى ça y est 700 ألف، 500 ألف، 800 ألف. تلقاهم مثلا عند واحد يكتب في كتب ولا تلقاهم عند واحد. يعمل في contenu qui peut servir للعالم، للمجتمع، لل quotidien. ليه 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 ليه؟